الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. قل أعوذ برب الناس. الله مالك الناس قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس. الله من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. ما شاء الله.